حنا المغاربة ملي كنبغيو نفطروا في رمضان، اول حاجة كنحلو بها صيامنا وهي التمر. داكشي علاش قبل ما تقدى التمر ضروري تفرج في هذا الفيديو، حيت الناس اللي كيغشوا راه ما كيعرفوا لا رمضان لا شعبان لا حلال لا حرام. الهم الوحيد ديالهم هو يربحوا الفلوس، وهذا الشيء اللي غتشوف في هذا الفيديو. كارثة عظمى والله العلي العظيم، ما عرفت منين نبداها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل. غادي نقولها مليار مرة، حسبي الله ونعم الوكيل. واحد السيدة مسكينة هاد الصباح هذا جات لعندي، البارح بالليل مشات شرات شي كارطونه مسكينه، ما فحالهاش حتى فاش وقفت عليها مسكينه، باينة من الهيئة ديالها ما فحالهاش. هي مسكينه تتفوت عند شي طبيب متبعة معاه في مريفي في الرباط، وعندها rendez-vous، بغات تمشي لعندو مسكينه، بغات تدي ليه شوية ديال التمر، كارطونه ما فحالهاش. قالت انا غادية donc غادي ندي هاد الكارطونه نعطيها للطبيب ديالي، لعل وعسى، راك تعرفين بلا ما نعاود لكم شنو. المهم البارح بالليل خداتها، شوف اخوتي التمرة قداش فيها مترو مجهول، خداتو ب 75 درهم. عجبها الوجه ديالو، قالت الله الدكتور ديالي راه غادي نشط. قالت لك ملي مشيت اولدي للدار بغيت غير معاك، كانت شوية ديال العجاجه بغيت نمسحها ونصاوبها، راك تعرف دكتور وهادي وهادي، وبغيت نصاوبها على يدي. وهي تقول لي مسكينه ملي مشيت نمسح قلت bon سين نشوف كي دايرة هاد الثمره، بقات تجبد بالحبه بالحبه، بقات كتمسح. الكارثة العظمى، يعني انا بالنسبة لي هذا راه حيوان، حاشا واش غادي يكون بشر ومن امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث من غشنا فليس منا، واللي غش مع عمرو يطفر. والله ما الحمد ماشيين بواحد النية زويونه. المهم قبل ما نوريكم الكارثة الخوت، بغيت ننصح خوتي المغاربة في جميع انحاء الوطن، اللي بغى الخوت، انا ال message اللي بغيت نوصل لكم من هادشي كله، اللي بغى ياخذ تمر راه ماشي داوي على بزاف ديال الناس بحال هاد خينا اللي قلت لكم، حاشا واش غادي يكون بشر. نوراه كاينين الرجال ولاد الناس وخدامين على ولادهم وخدامين بالصفا، mais البعض منهم ما يعرف لا ربي لا عبدو. هو هاد ال message، هو هاد الكرتونه اللي نوريكم من بعد. يعني اللي بغيت نوصل لكم، اللي بغى ياخذ تمر ياخذها في الصندوق. انا نوريكم ياخذها هكا ويشوفها على طبيعتها، ويجيب الكارطون من عند السيد ويحلو له السيد ويخوي بوحدو ويعمر راسو ويشوف شنو خدا، حتى الا دفع حتى مليون عارفه شنو خدا. المهم انا غادي نوريكم السيدة مسكينه اشنو لقات. انا غادي نجبد واحد الصندوق. شوفوا الخوت، شوفوا شنو الخوت لقات. هذه التمر، شوفوا شنو لقات. هانتوما تابعوني غير بشوية بشوية، زربانين. هذه كلها ديال 75، ما عليناش لحد الان راها زوينة، تبيع وشراي. هذه راه ديال 75. الكارثة العظمى داير ليها كيلو من 75 و كيلو ديال 35. انا نوريكم على عينكم، انتم شوفوا واش هذا دخلنا عليك هرب الله. شوفوا الخوت على عينكم، شوفوها راه حاشا واش كنتكلم على الناس، كاينين الشرفاء ولاد الناس، mais كاينين اليهود. شوف الفرق بين هذه والفرق بين هذه. هذه اصلا حمراء وهذه مازال مبلحه. شوف يلا الخوت ناقشوني، يلا حلل انت وناقش. جات مسكينه كتبكي وتشكي، حسيت بها قالت هاد الفيديو كيبين لك انه ما بقاتش القناعة والناس باغا تربح بجميع الوسائل، وهاد المراة مسكينه راه منها بزاف، وراه اي واحد تغش ولا تنصب عليه ولا تقولب في شي حاجة كون اكيد ان الله غادي يعوضو في الدنيا قبل الاخرة. كان هذا هو الفيديو. قبل ما نسالي غادي نقول لكم رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة ان شاء الله، وباش ما كتمناو. وإلا كملتي الفيديو وعجبك ما تنساش تخلي معك واحد like، متابعة. والسلام عليكم.